للدلاء مولى البرهان الحاضر بك نعبر في الرجال سيدي عبد القادر ما كتقول جي للدلاء مولى البرهان الحاضر بك نعبر في الرجال وبيك الرجال نعبرها بيك الرجال نعبرها وركب على الفرسك لزلها وركب على الفرسك لزلها الموجة ما تنادي حوافرها شاح باقى ندكالة سبحان الخالق صورها معطى من صاحب الجلالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة مولى البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة باغي قبالك هابو جلة باغي قبالك هابو جلة شاتك الجيني على مدلة شاتك الجيني على مدلة عودة تسبق تير العلة ما يمركوب تبودر بالة عند الندهك ما يتخلى فالمرة نعطيك وكالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة مولى البرهان الحاضر بيك العابر الرجال عبد القادر سيجلول عبد القادر سيجلول شايد في البلدان يدور شايد في البلدان يدور طبيبي عدي على المعلول شوف المرض وشوف الحالة كانك راقد طواثور تقعدها يا ابو درباله سيدي عبد القادر ما كتقول جير الداله مولى البرهان حاضر بيك نعبر في الرجال عبد القادر بر وبعد عبد القادر بر وبعد الدون وجوب لا تتحرك حد دون وجوب لا تتحد عيت نادي كان يقعد قل له تهدف قده كالة لا مرقد كمثيل برق وتصحيب ضبايب رحالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة نرجع نستنى في فزحهم نرجع نستنى في فزحهم قلت نعيت ونسمحهم قلت نعيت ونسمحهم حال اللي وجعنا يوجحهم ولا زلستهم بطال لا ركبوا جناب بزحم توحم دافحم زلزالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة للمدفع توحز الزلزيل للمدفع توحز الزلزيل عبد القادر شيخ كبير عبد القادر شيخ كبير ديما يحضر للقليل مطريس في كل عمال فرس وتسبق فول الخيل لهفت شعب نقالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة ما يفرسو ديما هفايا ما يفرسو ديما هفايا بر الواعر له ثنايا بر الواعر له ثنايا عيط تجيب وشنداية ترى ينظر ويشوف الحال قل له ما تبطاش علي منشوري ما تقولش لا لا سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة نادي بابا كان اسمع نادي بابا كان اسمع جيلاني مول الفزاع جيلاني مول الفزاع فرس وتمرك تتنوع كبر وقلت اخفقت الشالة على البر القسيد قطع تقطع في الغارق من ولا سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة مول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة ننده في رجل مرصود ننده في رجل مرصود عسى والعسكر ميجود عسى والعسكر ميجود بحر وما عندوش حدود عبد القادر بودر بالا فرس تقول غزال شرود كبروا قد خفقت الشالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة عبد القادر راعي السما عبد القادر راعي السما راني في قبالك نستنى راني في قبالك نستنى لا مرقت في تحفور أنا ما يمركوب تبودر بالا والوصل قوي دريتها نعطى ربي صاحب الجلالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة عبد القادر خف الجاية عبد القادر خف الجاية تربح ما طبطاش علي تربح ما طبطاش علي كان غفلت وبيا وبيا والرقدت يا رجال منشوري عزيت النية جين جاية خدامك تبكي في حالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة عبد القادر كان يطل عبد القادر كان يطل بيه العودة تصربل بيه العودة تصربل لاقف للبيبان حل مسمي في كل عمال ماكل عاتل مدلل لندهتك ننده بدلالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة أمول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة مم قالوا راجل فزاع مم قالوا راجل فزاع وطبيب الداوي لوجاع وطبيب الداوي لوجاع جينا على المطاع فوق من الشاحب ذهكال تحلف كل برق الشاشة اصحاب الركب
بجاي تكالا سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة انا مش نجيب على اصحاب لا مش نجيب على اصحاب راني على طير الضبضاب راني على طير الضبضاب متريس على كل قطاب عبد القادر بودر باله كان رقدت وزعك مغاب خد ما نقذلت في حاله سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة برا فارس هز وصية برا فارس هز وصية يا شور المحرم ثمكية يا شور المحرم ثمكية يا عبد القادر صافي النية واحكي له بسبب الحال قل له غافل بي وبي نرجع ماجس الشر رجالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة جيلاني عندك شخبر جيلاني عندك شخبر ها عيتد منه حصل ها عيتد منه حصل ولا غريب وجالي بر يرجع في فرس الخيال عبد القادر لمدلل اللي لا صخر صاحب الجلالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة كان جاني فوق التسلاس كان جاني فوق التسلاس والغارق عنده كياس والغارق عنده كياس عبد القادر ما يبطاش الشيخ المحرم بودر بال من صغره رايس رياس متريس في كل عماله سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة منشوري طولت المدة منشوري طولت المدة وحشك يا سرغي مكدة وحشك يا سرغي مكدة صب على الجبال وسد بان مريم حط الظلالة كي غيب سي عبد القادر ناديت وما جال الدالة سيدي عبد القادر ما كتقول جيل الدالة امول البرهان الحاضر بيك العابر في الرجالة.